كتسلم عليك يمينه. ماما، غادي نضربها. الله يسلمك اختي، الله يحفظك، الله يجازيك بخير، الله يبارك فيك. تسلمي على وليداتك، الله يحفظك ان شاء الله الرحمن الرحيم. كي داير عمر؟ واش راه لاباس عليه؟ مريح شويه؟ كاع راكم بخير؟ الله يحفظك اختي، شكرا بزاف، الله يكرمك. بناتك جاو ولا باقي؟ يبان لي كاع حسهم ما باقي. انت غادي تمشي انت باش هما يجيو؟ صعيب، انا والو ما جاو. كتسمعيش؟ اسمي دجاجة نقية. ايوا الحمد لله اللي راكم بخير اختي، الحمد لله. ما عطاوهمش العطلة؟ ايوا لا اله الا الله صافي. ايوا معليش اختي، فيها خير، تعوضوا مرة اخرى ان شاء الله. آي! غنضرب شي واحد قاصر عادي. كتضرب مع راسي شوفي. ايوا. باش تدير فيديو غير بيا. العطلة ديالهم تلغات حتى لشهر 9. ايوا معليش اختي، معليش، فيها خير، معليش حتى شهر 9 ويجيو يتعطلوا مع راسهم. تكون بعدا الدعوة خاوية، يتعطلوا على خاطرهم. يكون البحر يكون عاد الجو سخون، ما غاديش يبرد الحال. يجيو يتبحروا ويتمتعوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. اسلمي عليهم كاملين اختي، الله يحفظك، اسلمي عليهم. دخلت جراها في الرباط مع فروحت ولا كانت هضرت معايا البارح، كانت دايرة ال live وهضرت معاها وقلت لها فوقاش تروحي، قالت معها في غدا ولا بعد غدا. علاش مشاو للرباط؟ شوف مع هدى مشاو يسالاو وصافي. هدى مشات؟ لا غير خالتك خدجة وهدى. هدى كتمشي لدارها كدير على الخدامة، عندها تما الخدامة. واو.